بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آخر مرة وقفنا عند البولينوميال ريجريشن وقلنا إن إحنا هنحتاج higher degrees لما يكون عندي داتا سيت شبه كده ومحتاج يبقى عندي curvature أو بنسميها non linearity، وإني لو استخدمت linear regression كالمعتاد فده هيحصل في الغالب under fitting. خلينا نتكلم أكتر عن البولينوميال ريجريشن. إحنا قلنا إن هيكون عندي combinations من higher degrees. الواي هات بتاعتي هتساوي سيتا 0 سيتا 1 في اكس سيتا 2 في اكس 1 سكوير، ولو عندي اكتر من فيتشرز ممكن يبقى عندي سيتا 3 اكس 2 اكس 1 سيتا 4 اكس 2 سكوير، وهكذا ممكن يكون عندي لحد سيتا ان في اكس 1 اس دي اكس 2 اس دي، ودي الهاير ديجري بتاعتي. فعندي كومباينيشنز لا محدودة، ممكن أزود فيه الديجري 2 3 براحتي، مفيش سقف بالنسبة لي، ممكن أوصل لأي رقم كبير. كمان ممكن ازود فيه الكومباينيشنز، يبقى عندي x1 في x2، ممكن يبقى عندي x1 في x2 في x3، واحده فيهم مثلا اس 2، وهكذا. برضو الكومباينيشنز لا محدوده، وكل ده بيديني نون لينياريتي بحيث ان انا اقدر اوصل لاي كيرفيتشر انا عاوزه. لو اتكلمنا من ناحيه الكودينج فانا في sklearn ما عنديش حاجه اسمها polynomial regression as class، ولكن عندي as pre-processing حاجه اسمها polynomial features، ودي مرحله في البري بروسيسنج. فيعتبر بيبقى عندي الاكس بيدخل بيخرج اكس اس دي، ده البولي فيتشرز قلنا في البري بروسيسنج. بعديها تبقى مرحله الموديل، اختار اللينير ريجريشن الكلاس اللي احنا متعودين عليه، وبكده الاثنين دول مع بعض بيمثلوا لي البولينوميال ريجريشن. وبكده لو عندي علاقه فيها لينياريتي فانا ممكن استخدم اللينير ريجريشن على طول، لو عندي نون لينير ريليشن فانا ممكن استخدم البولينوميال فيتشرز الاول، بعد كده ادخل الاكس بتاعتي او الداتا بتاعتي على اللينير ريجريشن واحصل على البولينوميال ريجريشن. بتقابلني مشكله في البولينوميال ريجريشن لو قعدت ازود في الديجريز والكومباينيشنز كده، فانا كل ما بزود هنا وبزود هنا انا كده بوصل لهاي كومبلكس موديل، وده ممكن يسبب لي مشكله ان انا اروح ناحيه الاوفر فيتنج. فلو حبينا نتكلم اكتر على فكره البولينوميال والاوفر فيتنج، فخلينا نتخيل معانا داتا بالشكل ده، وعايزين نتخيل عندنا 3 موديلز. الموديل الاولاني ممكن يكون شكله كده، والموديل التاني ممكن يكون شكله كده، والموديل التالت شكله كده. فالموديل الاولاني بالنسبه لي واضح انه سيمبل جدا والداتا كومبلكس، فانا هنا في حاله الاندر فيتنج. لو اتكلمنا على التريننج سيت والتست سيت من ناحيه الايرور او من ناحيه الاكيوريسي، فالايرور هيكون عالي في الترين وهيكون عالي في التست، او الاكيوريسي هتكون قليله في الترين والاكيوريسي هتكون قليله في التست. في الاكستريم الثاني لو هنا الموديل رقم 3، الموديل بتاعي بيحاول يمشي بالظبط على التريننج داتا بوينتس، فانا هنا في حاله الاوفر فيتنج. في الحاله دي برضو لو اتكلمنا عن الترين والتست از ايرور او accuracy، هنا في الترين الايرور هيكون قليل جدا والاكيوريسي عاليه، لكن في مرحله التست هلاقي الايرور بتاعي ابتدى يزيد والاكيوريسي بتقل. فالبرفورمانس بتاعي هنا في تيست او في اي نيو داتا هيشوفها هيبقى سيء جدا، وما يقدرش ان هو يعمل جنراليزيشن، فبنسميه بور جنراليزيشن. صحيح بيحقق لي بيرفورمانس كويس على التريننج داتا، لكن ده مش كافي بالنسبه لي لانه بعد كده هيتعامل مع نيو داتا. الموديل اللي في النص رقم 2 ده بنسميه الجود فيت، وهنا هو بيحاول ياخد الباترن بتاع الداتا ولكن ما بيلتزمش بالداتا بوينتس بالظبط، ما بيحاولش يوفر فيت على التريننج داتا. فهنا لو بصينا له برضو على الترين والتيست من ناحيه الايرور ومن ناحيه الاكيوريسي، فنقدر نقول ان هو هيكون كويس او يعتبر عالي نسبيا في الاكيوريسي بالنسبه للترين والتيست، والايرور برضو قليل بالنسبه للترين والتيست. في حاله الاوفر فيتنج اكيد الايرور بتاع التريننج هيكون اقل من هنا، لكن انا بضحي بيه البرفورمانس في التيست او في النيو داتا. طيب لو رسمنا علاقه ما بين الايرور والكومبلكستي بتاعه الموديل او الاكيوريسي والكومبلكستي بتاعه الموديل، ممكن الموضوع يوضح بالنسبه لنا اكتر. هنرسم العلاقه ما بين الايرور والكومبلكستي بتاعه الموديل. الكومبلكستي ممكن اعبر عنها بحاجات كتير، لكن خلينا دلوقتي في الحاله بتاعتنا هنعبر عنها بالبولينوميال ديجري. احنا قلنا كل ما هنزود في هاير ديجريز هيبقى معايا موديل مور كومبلكس. في الجزء الاولاني في المرحله دي انا معايا موديل سيمبل جدا، الكومبلكستي قليله جدا، فانا في مرحله الاندر فيتنج،
فالايرور بيكون عالي بالنسبه للترين، وكل ما ازود الكومبلكستي بتاعتي الايرور بيقل معايا لغايه لما اوصل الايرور قليل جدا قريب من الزيرو وابقى في مرحله الاوفر فيتنج. في المقابل لو رسمنا الايرور مع الكومبلكستي ولكن للتست داتا، فهيكون برضو في الاول معايا ايرور عالي لان انا هبقى في مرحله الاندر فيتنج، وهيبتدي يقل معايا لغايه مرحله معينه، وبعد كده اي زياده في الكومبلكستي هروح ناحيه الاوفر فيتنج والايرور يبتدي يزيد بتاع التست داتا. فده بيعبر عن تيست ايرور وده بيعبر عن الترين ايرور. ولو وقفنا في النص تقريبا اقدر اقول كل ما اتجه في الاتجاه ده فانا رايح ناحيه الاندر فيتنج، وكل ما اروح في الاتجاه ده فانا رايح ناحيه الاوفر فيتنج. وافضل نقطه بالنسبه لي هي النقطه دي بنسميها سويت بوينت. انا في مرحله من الكومبلكستي متوسطه بتديني المينيمم ايرور بالنسبه للترين والتيست. طبعا ممكن اوصل لايرور اقل على الترين لكن هيبتدي الايرور بتاع التيست يزيد معايا، فانا بحاول اوصل للنقطه دي. معرفش الديجري هنا هيبقى بكام، لكن ده هيكون هايبر بارامتر بالنسبه لي ان انا احاول اوصل لافضل قيمه للديجري، اعدي من الاندر فيتنج وما اوصلش للاوفر فيتنج. نفس الكيرف ده لو رسمناه للاكيورسي مع الكومبلكستي اللي هي في حالتنا برضو دلوقتي بنعبر عنها بالبولينوميال ديجري، فهنلاقي في الاول مع الموديل السيمبل الاكيورسي بتاعت الترين بتاعتي قليله، وكل ما ازود الكومبلكستي التريننج اكيورسي بتزيد معايا. في المقابل مع السيمبل موديل التيست اكيورسي هتكون برضو قليله في الاول، وهتبتدي تزيد معايا كل ما الكومبلكستي زادت لغايه لما اوصل في نقطه يبدا بعدها الاكيورسي بتاعت التيست تقل تاني. فده بيعبر عن التيست اكيورسي وده بيعبر عن الترين اكيورسي. مش لازم يحصل تقاطع ما بين الكيرفين، ولكن برضو تعتبر دي بالنسبه لي افضل نقطه اللي عندها الجود فيت. نفس الفكره قبلها انا في مرحله الاندر فيتنج وبعدها انا في مرحله الاوفر فيتنج. في مصطلحين مهمين بيتقالوا على الاندر فيتنج والاوفر فيتنج، ان انا في المرحله دي هاي بايز سواء هنا او هنا، وفي المرحله اللي هنا هاي فاريانس. المقصود من الهاي بايز ان الموديل بايزد، يعني البريدكشن اللي بيديهوني ملوش علاقه كبيره بالباترن بتاع الداتا ولكن بايزد لنفسه بناء على الايكويشن بتاعه الموديل. مفيش فاريانس عالي، ما بيتغيرش بشكل كبير، في حاله قريبه من الثبات. على العكس الهاي فاريانس نقصد بيها برضو الهاي فاريانس بالنسبه للموديل، فالموديل بيتغير براحته جدا ويبتدي ان هو يوفر فيت على التريننج بوينتس. وبنسمع مصطلح مشهور البايز فيرسز الفاريانس تريد اوف، ان انا عندي تريد اوف ما بين البايز والفاريانس وبحاول اكون في النص عند مرحله الجود فيتنج. الموديل بتاعي مش هاي بايز ولا هاي فاريانس لغايه لما يوصل للاوفر فيتنج. وزي ما قلنا فكره الديجري واللي دلوقتي بتعبر عندي عن الموديل كومبلكستي هتبقى معايا از هايبر بارامتر، ومحتاج اعمل له تيونينج، محتاج اعرف افضل ديجري بالنسبه لي اللي اعدي بيها من الاندر فيتنج وما اوصلش للاوفر فيتنج. وده نقدر نعمله من خلال الكروس فاليديشن او حاجه زي الجريد سيرش عشان اوصل لافضل قيمه للديجري. حاجه كمان لو الكومبلكستي بتاعتي عليت وده هيوديني للاوفر فيتنج، فانا ممكن اطبق هنا كونسبت اسمه البيناليتي، وده اللي بيودينا لمودلز جديده اسمها regularized models. بنطبق ما يسمى بالريجولاريزيشن ده عشان اعالج بيه الاوفر فيتنج، وده اللي هنتعرف عليه الدرس الجاي ان شاء الله.